السلام عليكم. معكم سام ديزاد. اليوم راح نشوفوا كيف نكونطابيليزيو لي بوليس داسيرونس. واش معناتها يكون عندكم دي فييكول ولا دي كاميون ولا كي تاسيريوهم، نشوفوا كيف نكونطابيليزيو لاسيرونس تاعهم. عندنا لو 12 août 2019 بوليس داسيرونس نيميرو 879 فييكول نيميرو 1. هنا عندنا سوا ديزون عندنا دي فييكول، حنا مازال ما كونطابيليزيناش لي فاكتور داشا تاع لي فييكول هذوما في زانفيستيسمون، بصح معليش نديرو دوكا كيف نكونطابيليزيو ولا كيف نكونستاتيو ولا هاد لا بوليس لاسيرونس، ومن بعد في لي فاكتور تاع لي زانفيستيسمون نشوفو كيف نجوزو لي زاشا تاع لي فييكول. عندك 93,349,12 اونور تاكس، تي في تاعها 17,205,89، فيها 12 موا، فيها عام، تبدا لو 12/9/2019 حتى لو 11/9/2020. بون ماركيوها هكذا باش لو 12/9/2019. وعندنا واحدة أخرى، هنا عندنا لو 20 ديسمبر 2019 بوليس لاسيرونس نيميرو 720/19 فييكول نيميرو 2. عندنا زوج طوموبيلات هنايا كيف ميم مونطون 93,349,12 اونور تاكس، 17,205,89 تي في تاعها، فيها 12 موا، تبدا من لو 25/12/2019. هادي تبدا لو 25/12/2019. هنا الفورنيسور سميناه PL1. نروحو نشوفو كيف نكونطابيليزيو هاد لي دو بوليس لاسيرونس. كيما درنا لا دانيير فوا، قلنا لي شارج لا شارج تكونطابيليزا في العام تاعها. بون واش قلنا لو 12/9/2019 مع PL1 هذا هو الفورنيسور. بون كنقولو فورنيسور شغل لاسيرونس اسكو شغل اليونس ولا سي ار ولا صح. عندك 2019 و 2020 اونونطاك شحال قلنا 93,349,12. وفيها 12 موا صح. حنا قلنا من لو 12/9، كي قلنا من لو 12/9 واش قلنا قبل لو 15 نحسبو هذا سبتمبر، صافي عندنا سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر، سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر، صافي عندنا هنايا 4 موا. في 2019 عندنا 4 موا. في 2020 احسبوا من جونفي حتى الاوت باسكو سبتمبر حسبناها هنايا، صافي تبقى لك 8 موا. التوتال تاعهم راهي 12. هنا واش يتيقال هادية نقسموها على 12 فوا 4. هادية توجور هادية نقسموها على 12 باش نشوفو هادي نلقاوها بار موا. هاكا نديروها في لي 8 موا شحال. هايلي كي نديرو التوتال تاعهم 93,349,12. سيزيو هكذا 30 31 116 37 وهنا 62 232,75. والتي في تاعها قلنا 17,205,89. نروحو نشوفو كيف نكونطابيليزيوها. سيرفيس لا دات تاع لا بوليس داسيرونس قلنا اوت، صافي هنا 8 12/08. كونت شارج تاع لي بوليس داسيرونس 616. هايليك بريم داسيرونس نديرو هنا اورون ولا ريفيرونس. قلنا لا بوليس داسيرونس نيميرو تاعها اف 87,919. constatation facture non pardon police
بي ال ان. شحال قلنا تاع 2019 تسمى من سبتمبر حتى لديسمبر 31 116 هي 37. لا شارج تاع هاد العام جوزناها تاع العام الجاي كيما درنا في لي باي د لوكاسيون ميم برانسيب 486 شارج كونستاتي دافونس. عندنا 62 232 75. باش نجوزو دوكا 445 تي في دوكا. تي في علاه نجوزوها كيما قلنا اشاك فوا نعاودو سما واش درنا نعاودو سما كي نطيحو ديك باري نعاودوهم علاش باش اشاك فوا نتفكرو. تي في ماشي شارج تي في نريكوبيريوها دونك هنا ما نقسموش تي في زعما تجوز هنا شويه هنا تسمى العام هذا نجوزو المونطون تاعها في 2019 كوم شارج والاخر نجوزوه في العام الجاي. نو تي في ريكوبيريوها سما مش تي في قلنا جامي تكون تي في شارج. تي في تاعها شحال قلنا 17205 89 4012. هنا درنا اس 3 4 5 بون دوكا نديرو انسيري اس دبل 0 7 بي ال 1. سما واش درنا هنا لا بوليس لاسيرونس المونطون تاعها جلوبال شحال نخلصو حنايا لاسيرونس 110555.01 هذا هو تي تي سي تي في هايليك. وهاد لاشارج قسمناها 31000 جوزنا هاد العام 62000 خليناها في الكونت 486 شارج كونستاتي دافونس. والعام الجاي ان شاء الله نعاودو نجوزوها كوم شارج هنا تاع 2020 باسكو فيها عام تبدا من اوت بون سبتمبر حتى الاوت تاع العام الجاي صافي 4 شهور هاد العام و 8 موا العام الجاي. دوزيام بوليس داسيرونس واش فيها نروحو نشوفوها. نروحو لهنا قلنا لو 25 12 2019 بون هنا بالعاني درتها لو 25 12 دونك نشوفو علاش توجور ما عند بي ال 1 عندك 2019 وعندك 2020 مونطون كيف 93000 نديروه هنايا 93349 هادي تاع عام. نروحو نشوفو شحال في 2019 وشحال في 2020. تبدا من لو 25 12 حنا واش قلنا الشهر اسكو ديسمبر يتحسب ولا ما يتحسبش. ديسمبر هنا ما يتحسبش باسكو ديباسا لو 15 راهي 25 صافي هنايا شحال نديكلاري في 2019 0 وهنايا في 2020 شحال 12 موا. هنا في هاد العام ما نجوزوش كاع لا شارج بالعاني درتها لو 25 12 باش نعرفو باش نشوفو هاد الكا تاع كي تكون لاسيرونس تبدا فان 2012 بون فان ديسمبر كيف نجوزوها اسكو لا شارج تجوز في هاد العام ولا ما تجوزش. هنايا نو لو 25 2019 ديباسينا لو 15 12 كان جات قبل لو 15 ديسمبر نحسبوا الشهر هذايا 11 شهر نحسبوهم ما نديرهم شهر العام الجاي. مي هنا نو ديباسينا لو 15 دونك لو 25 12 هاد العام ما نكونستاتي والو كوم شارج. كيف نكونطابيليزيوها نروحو 616 بوليس نو باردون كيفاه 616 هي لا شارج نروحو نديرو 486 شارج كونستاتي دافونس اف شحال قلنا النيميرو تاعها 720 كيف كونستاتاسيون بور لي زاسيرونس بي ال 1 شحال نديرو 93 مونطون جلوبال تاع لاسيرونس 349 12
TVA هايلك كيف 17 205 89 4012. انا نقدر نكتب اس 007 باش نعرفو هكا يبان لنا هذاك. كيف المونطون. لا ديفيرونس بين هادي وهادي، هادي جوزنا 4 شهور كون شارج هاد العام، وهنا ما تجوزناش لا شارج كاع ما جازتش، توجو في 486. المونطون جلوبال جاز هنا هاوليك. صافي لي شارج تاع العام الجاي، بون ما نقولوش تاع العام الجاي باسكو هنا كاين 2020 21 22 23 لا شارج تاع العوام اللي جايين اللي عندنا حنا كونستاتيناهم على لافونس هي 4,695 481 87. كي نروحو نشوفو البيان رابيدمون. بون في لاكتيف نمشي تبدل فيه هاوليك 4,600,000 هنا اطر ديبيتار الشارج كونستاتي دافونس تجي هنا في البيلون، وهنا التي في اي هنايا 1,100,000 شاك فوا تزيد مازال ما ريكوبيرينا والو. وقت نريكوبيرو حنا التي في تاعنا كي نديكلاريو لا جي سي كونت نريكوبيري التي في تاعنا ومن بعد نشوفها فاصون. هنا لا بنك شحال فيها ماشي نقول لا بنك لا كاس لا تريزوري تاعنا شحال 24 مليون مازال هكذاك. باسيف 11,216,000 دات هايلك. كابيتال سوسيال كيما كان. هذا ريزولتا تاعنا راه موان 3 مليون، راهي ديفيسيت 3 مليون لي دات راهم يطلعوا مازال ما خلصنا والو. في البروشين فيديو نبداو نخلصوا شويه لي دات باش نقصوا شويه هاد المونطون، و ميم طون نشوفوا كيف نقدروا نخلصوا لي فورنيسور تاعنا. كما قلنا شفنا ديجا بار شاك بار شاك بار اور دو فيرمون، مازال عندنا كي نخلصوا اون اسباس. وشنو هما كي نخلصوا اون اسباس واش معناتها؟ خاطر كاين كي نديباسو المونطون تاع لا فاكتور 100,000 دينار ما تقدرش تريكوبيري تي في ا، كي ديباسي 300,000 دينار ما تقدرش تريكوبيري تي في ا، ميم طون نحيها من البيون فيسكال. تفاصيل راح نشوفوها. وكاين واحده اخرى بون نقول لكم انا جينيرالمون كيف نخلصوا هنا في تسمى لي فورنيسور تاعنا بار تريت. نشوفوها في فاصون في بروشان فيديو نشوفوا كيف نخلصوا لي فورنيسور تاعنا هاد 11 مليون. تي سي ار هايليك 3,176,000 او داخل كلش هنا. هو الديفيسيت تاعنا مازال ما جوزنا غير سما غير لي شارج حتى لدرك مازال ما جوزناش سما لي برودوي، مازال ما جوزناش سما لا كونسوماسيون تاع ستوك، مازال ما جوزنا والو سونسيال. نروحو حبه حبه. دوكا زعما باغ اكزومبل نعاودو نديروها نشوفوها. شفناها لا دانيير فوا بصح معليش نعاودو نشوفوها. قلنا 8. هنا درت ايرار، هنا درت غلطة. لا بوليس داسيرونس تاع واسمو دوزيام هادية قلنا لا دات تاعها وقتاش لو 22 هادية ما تجيش هنا، ما تجيش في اوت. نديرو نحوها منا نروحو لدوز. مليح كي نطيحو هكذا في زيرو باسكو كاع تصرالنا وتقدر تصرالكم باش تعرفو كيف تكوريجيوها. هنا تروح لهنا دير كوبي كولي هنا ديرها هنا تبدل لا دات لو 20 هكذا. ما راحش نبدل وحده تحت وحده ندير هكذا بوطون دروات رومبلاسي هادية سي بون. هاك لو 22 سي بون هكذا تكوريجات باسكو هي في ديسمبر ما نحطوهاش في الويت تاع اوت هنا ديسمبر صح. سوا ديزون زعما حنا دوكا هاد العام الجاي كيف غنكونستاتيو لا شارج تاع هادي وتاع الاخرى. نروحو قبل نروحو للاوت. زعما حنا دوكا في 2020 بيان سور كونسونطريو معايا بيان. يا دو بريفيرونس كي تشوفوا في لي فيديو تاعي تشوفوش غير لي زيكريتور كونطابل ما نسمعوش راني نهضر باسكو نشوفوا الخدمه و ميم طون كاين دي انفورماسيون ندير لكم فيربالمون صح.
كي نروحو لهنايا باغ اكزومبل هنايا نقولوه لو 1 2020 بون نقبلها ليش باسكو انا في 2019 نديرو 2019 هنا في 2020 بصح كيف نجوزو حنايا هاد لاشارج هاد لاشارج تاع العام الجاي 486 فيه 62000 قلت انا حامل 486 من 486 يروح 616 الكونت تاعو بريم داسيرونس هادي زعما هادي تقعد هكذايا نديرو 62232.75 وهنايا نديرو 400 كان في الديبي العام اللي فات وهاد العام نسولديوه هذا واش نجوزو كي نجوزو هاديا واش معناتها لاشارج اللي كونستاتيناها على لافونس العام اللي فات هاد العام جوزتها في العام تاعها هكذا راهي جازت في العام تاعها. نروحو دوكا تاع ديسمبر هاديك كيف خدمه وحده هنا باغ اكزومبل 01/01/19 هي 2020 بيان سور نديرو 616 كانت في 400 في شارج كونستاتي دافونس هاد العام نحطها في الكونت تاعها الا لواي نحطها في 613 بلا اسيونس 616 كل واحد كل شارج تحطها في الكونت تاعها هكذا. هنا شحال هنا 93 249 12 486 هذاك هنا كي نروحو نكونسيتيو الكونت تاعنا واش نلقاو بون هادو نورمالمون يكونوا العام الجاي 62000 هادية هايليك غتسولدا 93000 هايليك العام اللي فات لو كان زعما تسمى البيلون حبس هنا يخرج العام اللي في 2019 في هذاك الشارج كونستاتي دافونس يخرج 4,695,481 لو 1 جونفي 2020 راح تكونطابيليزي هادوما زيد كونطابيليزي هذا راح تكونطابيليزي هذا تاني تكونطابيليزي هذا 2020 صافي واش مازالك هذه تاع كونطابيل لوكاسيون الاولاني تاع لابارتمون الاولى وتاع لونغار وهذا تاع لونغار جو بونس تاني غير تاع 2020 هذه وهذه كونطابيل يجو هنايا يقعد لنا واش يقعد تاع العوام اللي جايين 2020 22 23 24 ولا كان كونطرا واحده اخرى ولا ريفيرونس واحده اخرى تاع 2020 ولا حتى 2030 ولا سا ديبون. كي نروحو نشوفو في البيرو في لاكتيف يتبدل كان 4 مليون 600 يكالك رجع 4 مليون 540 ميل نقص لا دات مازال ما خلصناش تقعد هكذاك هايلك مازال ما خلصنا راهي 11 مليون ما خلصنا والو. نروحو للتي ار هادوك اللي تنحاو في لاكتيف يجوا لهنا يروحو كوم شارج 3 مليون 332 ميل تما هكذا كيقولوا لا شارج كونستاتا في العام تاعها وتاع العوام الجايه نديروه في كونت 486 شارج كونستاتي دافونس نديرو هكذا نكونطابيليزيوها مع العام الجاي انا شفنا كيف نحو نسولديو 486 لا شارج تاع 2020 اللي تكونطابيليزات في 2019 في 486 تولي تروح للكونت تاعها لا شارج تاعها الا كانت لواي نديروها في 613 الا كانت في لاسيونس نديروها 616 تما في الكونت تاعها. بون نروحو نحو هذيك سيرفيس 8 نحوها باسكو تاع العام الجاي هادية شفنا برك كيف كونطابيليزيوها وهادي تاني نحوها. نورمالمون في كونت 486 شارج كونستاتي دافونس هذا واش فيهش حاجه كبيره فيه برك الباناسيب تاع لا شارج كونطابيليزا في العام تاعها لو راس في 486 ومن في العام تاعها راح نسولديو الكونت نسولديو هذا الكونت بلا شارج تاعها
في لا بروشين فيديو نبداو نخلصوا شويه لي فورنيسور تاعنا كما قلنا من قبل، نشوفوا كيف نخلصوهم، كاين نخلصوهم بار شاك، نشوفوا لا ديفيرونس اونتر شاك باري ولا نون باري، نشوفوا لا ديفيرونس اونتر شاك سيرتيفي وشاك اوردينار، نشوفوا كيف نخلصوا بار اوردر فيرمون شفناها ديجا بصح نعاودو نزيدو نشوفوها، نشوفوا كيف نخلصوا بار اسباس، و ميم طون نشوفوا كيف نخلصوا بار انترات ولا بار ديترات، عندنا ديترات ولا لي كوميرسيال، نشوفوا كيف نكونطابيليزي بهم. بون كان معكم سام ديزات ويعطيكم صح.